جدي أسس الشركة. احنا أصلا السنة دي بنحتفل ب60 سنة، سنة 1958 لما هو اتأمم فقرر ان هو يفتح شركة التوريدات اللي هي GIAS. فاحنا السنة دي بنحتفل ب60 سنة. أنا ابتديت مع الشركة فعلا من 20 سنة لما اتخرجت، أو 21 سنة سنة 97. جدي ابتدى الشركة، والدتي ابتدت الشركة من 42 سنة، وأسست نوبل تاكس من تاني أكتر من 20 سنة. كانت أسست عشان أنا وإخواتي نبقى منفصلين عن الأخوات اللي هي أخواتها يعني. فبس طبعا الشركتين مش بنفسوا بعض، بس أي حاجة كانت والدتي بتجيبها بمجهودها كانت بتتحط في نوبل تاكس. طبعا 20 سنة اللي فاتت كانوا صعبين جدا. أنا لما أبص على نفسي سنة 97 يوم ما اتخرجت على نائلة طويل غير نائلة طويل بتاعت النهارده. أنا أول ما ابتديت واتخرجت اشتغلت مع والدتي فعلا، اشتغلت حوالي 3 سنين، بس ما كانش سهل لأن الواحد أول ما يتخرج ويشتغل مع والدته أصعب حاجة في الدنيا، مش حاجة سهلة زي ما الناس متصورة. لأن أنا ما كنتش عايزة أدخل الشركة وأتعامل إن أنا صاحبة بنت الشركة فالناس بتعاملني بهذا، أنا كنت عايزة أثبت وجودي، فما كانش سهل. والدتي صراحة شجعتني وعملت مشاريع تانية. المشاريع التانية نجحت فيها في حاجات، فشلت فيها في حاجات، وكان طريق صعب ما كانش طريق سهل. ابتديت فعلا مع نوبل تاكس فول تايم، وكان من بالظبط سنة 2014، آخر سنة 2014. ولما ابص من 2014 لنص 2017 كانت أصعب يعني 3 سنين في آخر 20 سنة اللي احنا بنتكلم عليهم. أصعب لأن أنا قررت إن أنا أرجع. رجوعي ما كانش زي ما بنقول إيه، ما كانش ناس كتير مرغوب فيا إن أنا أرجع عشان أبقى صريحة. فسمعت حاجات كتير، حاجات ما كانتش إيجابية، بس أنا قررت إن أنا عايزة أرجع عشان أنت بتقول تاريخ عيلتي، وهكلمك على تاريخ عيلتي. فكنت عايزة أكمل المكان أكتر لأن أنا فخورة بعيلتي جدا، وكنت عايزة أكمل المشوار اللي جدي. فقررت إن أنا لما أرجع إن أنا هرسم لنفسي طريق، ومش هخلي أي حد يطلعني بره الطريق ده. فكانوا 3 سنين صعبين جدا، لأن طبعا أنا كنت بتقارن بمدام ليلى الجمال اللي كل الناس عارفينها، وكله كان بيقول لا دي جاية مش عمرها ما هتبقى حتى نص مدام ليلى. بس أقدر أقول إن أنا بالتالي النهاردة أثبتت نفسي. إحنا طبعا 2 مختلفين جدا، ما بقولش إن في حد صح وحد غلط، إحنا بندير الأمور بطريقة مختلفة، والاختلاف ده بالتالي إن هو بيدي للشركة نجاح. الاختلاف تملي بيجيب نجاح. انت بتسألني، انا كنت عايزة اكمل مش هواية، هي كانت تاريخ. انا فخورة جدا بعيلتي، عيلتي اثرت فيا جدا. المكان اللي انا قاعدة فيه النهاردة كان من الحكاوي اللي كمان جدود انا عمري ما شفتهم. اول جدة اثرت فيا اللي هي والدة جدي. والدة جدي كان من عيلة كبيرة جدا، عيلة الجمال، وفي العشرينات كانوا من اغنى عائلات مصر. جدي لما اتخرج راح اشتغل، كان عندهم محلات في الازهر، كان بيبيعوا اقمشه، كانوا اكبر تجار اقمشه في جمهوريه مصر العربيه. هو قرر ان هو بعد ما اتخرج من البكالوريا ان قال لمامته لو سمحت طلعي الشيرز بتاعتك من الشركه وعلمينا بره. فهو كان والده مات وهم صغيرين، فهي والدته هي اللي ربتهم. وانا صراحه بديها كل الاحترام ان الست في العشرينات ربت 3 رجاله بهذا المنظر. فهي فعلا طلعت الشيرز بتاعتها من الشركه وسفرتهم وراحوا باريس. جدي طلع مهندس، اخذ الهندسه من كليه في فرنسا، ايكول سنترال. واخوه طلع دكتور، واخوه الثاني طلع محامي. فطبعا والدة جدي اثرت فيا جدا ان الست القويه دي في سنه العشرينات من غير انترنت من غير اي حاجه راحت ب3 رجاله وفعلا نجحوا ورجعوا مصر، وطبعا كانوا ناجحين ال3. جدتي برضو اثرت فيا، واللي اثر فيا اكتر والدها، لان هو بعتها برضو في العشرينات تروح تدرس محاماه في السوربون. فان والد جدتي كان متفتح ان هو يبعت بنت لوحدها هي واخوها في برضه باريس ويدرسوا لوحدهم. فبرضه من الحاجات اللي كانت تملي بتخليني افكر، اتعلمت منه ان الانسان المفروض يبقى متفتح. جدتي اللي هي والدة جدي اتعلمت منها ان الانسان المفروض يبقى قوي. جدي طبعا انا طبعا لحد النهارده بشكره،
ان انا لو في نوبل تاكس ده طبعا منه، لان هو اللي ابتدى الشركه دي. اسمه كل الناس يعني كانت عارفاه، طبعا تاريخه ان الناس بتثق فيه. هو ادى برضو والدتي انها تقدر تكمل، وان انا اقدر اكمل لحد النهارده. هي والدتي يمكن مش بتدي نصايح كده يعني، بس وقفت في ظهري جامد طول عمرها صراحه. يعني انا اي وقت كنت بقع فيه كانت والدتي هي اللي واقفه في ظهري وبتطلعني ان انا اقف على رجلي تاني يعني. فاي صعوبات وقفت فيها هي كانت في ظهري. يعني ما كانتش بتسمح لناس كتير انها تهاجم هجومات ملهاش لازمه. الحاجات اللي انا اتعلمتها اللي هو الاصرار على النجاح، ان الواحد مهما صعوبات كانت قدامه ما يأس. ان انا فشلي كان في الحاجات اللي فشلت فيها ان انا يأست، فاكتشفت ان الواحد لما مش بييأس بينجح، ولما يقع يقف تاني. هو ده اللي انا اتعلمته صراحه. احنا على طول موجودين للعملاء، السيرفيس بتاعنا على طول موجود، على طول متواجدين. وده الشهاده اللي باخدها تملي من العملاء بتاعهم، ان هم اي وقت بيبقوا محتاجين اي سبورت. ومش موضوع ان انا ابيع مكنه، موضوع ان انا ابقى موجوده بعد ما ابيع المكنه، او ابقى معاهم ان هم لما ينجحوا ان شاء الله احنا كمان بننجح. نجاحهم هو نجاحنا.